خدامه، دخلتي en retard للدار وحصلتي واش طيبي، كي عيانه ما كيش قادرة طيبي deuxième plat، راح نعطي لك هاد les 3 recettes تاع المقبلات ساهلين في وقفه توجديهم. تحقي باذنجان ترميه في ال hachoir، après تزيدي له زوج فصوص توم وتزيدي له شوية معدنوس وتزيدي له مغرفه كبيرة تاع yaourt nature. بهاد la recette راح تجيك ماكله بزاف بنينه. حاجة اللي لازم تكون عندك في الدار هي الطحينه، bien sûr تزيدي لها شوية ملح باش ما تجيكش مرة. Tu mixes le tout في ال hachoir تتلحقي لهاد la texture. هاد la recette يقولوا لها بابا غنوج. تزيدو تاكومبانيوها مع زيت الزيتون وزيتونه، شوربة وبورا كنتو فريتوها. هي كنت ناوية ندير لكم 3 vidéos séparées، mais قلت ايا نعطيهم كاع على ضربه. La deuxième recette هي تحكمي الفلفل الحلو هذا الاحمر. نا واش نديرو؟ نشويو une quantité، نحطو في ال congélateur، كي نسحقوه نجبدو، تزيدو معاه شوية تاع الجوز، شوية طحينه، bien sûr الملح بلا ما نساوه، وهنا دبس الرمان. لا ما كانش عندكم دبس الرمان تقدروا ترومبلاسيوه بالعسل، زيدوا لها شوية فلفل كحل وتميكسيو كلش سيداتي. ديري في طبق التقديم وديروا شوية تاع زيت الزيتون، l'ingrédient le principal، وتحطوه de côté. نروحو نوجدو الحمص. باينة تحتاجوا حميصه، طحينه، yaourt nature، شوية معدنوس، زوج فصوص ثوم، الملح، وتميكسيو كلش وديروا في طبق التقديم وتزيدوا له معدنوس هكا تشبحوا وزيتونه، bien sûr زيت زيتون. وهكذا يكونوا عندكم مقبلات واجدين تقدروا تاكلوا معاهم شوربة، بوراك وخلاص. Les ingrédients كاع حنخليه لكم في ال description. وإلا عجبوكم les recettes خلوا لي commentaire باش نزيد ندير لكم plus de recettes. وإلا راكم حابين تزيدوا تدعموني اكثر، ما عليكم تدخلوا الانستغرام ديروا لي abonner، وتزيدوا تدخلوا لي فيسبوك تزيدوا ديروا لي abonner، وجزاكم الله خيرا. نتلاقاو ان شاء الله في dans une nouvelle vidéo. اللي تسيي la recette خليها لي في les commentaires.